بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي نظر قلوب العارفين بنور الإيمان وشرح صدور الصادقين بالتوحيد والإيقان، فصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أهل الغفلة والبطالة والغرور، ويا أهل الجاه والمال والسرور، فاذكروا فضيحة القيامة والصراط والنشور. ألا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إن الله كان ظلوما جهولا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح نصف الإيمان. وقال عليه الصلاة والسلام: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام على سيد المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. یا اللہ تیرے محبوب کی سنت سے نکاح پڑے سے اپنے بارگاہ قبول فرما. تمام حاضرین کی حاضری کو قبول فرما. یا اللہ ان میاں بیوی کو آپس میں محبت عطا فرما. یا اللہ تو خوش نصیب فرما. ہر قسم میں ضرور فرما. یا اللہ ان کو بلا جمعینہ مال فرما. یا اللہ جتنا جوان بچے بچوں گھر میں موجود ہیں یا اللہ جو نصیب فرما. یا اللہ فرما یا اللہ انہیں محبت نہ تقدیر فرما. یا اللہ رحم دل نصیب فرما. یا اللہ پانی شان کرم نصیب فرما. حلال روزی ہر مسلمان کی زیادہ عطا فرما. محفوظ فرما. یا اللہ سما خوشیاں غمیں شریعت کے مطابق کرم کی توفیق عطا فرما. یا اللہ جو منگے عطا فرما، نہیں منگ سکے اپنے محبوب کے سب کے عطا فرما. صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحابہ وأزواجه وذرياته وأهل بيته وأوليائه أجمعين آمين آمين برحمتك يا رب. مبارک باد.